يخط إن فهمت العكس فهمت العكس هذا اللي هي كلمة فتحت عطتها استعملها و واحد فاصلة أربعة مقاسها عددها فتحة 67 هنا 67 خلينا نفك معاها اللي معاها مساحة مايكرو فايبر أو اللي معاه 3 حبات مايكرو فايبر ايش هذا المهم طيب كده لا وشكلها فخمة شنطة فخمة تعال فنتر ما أدري كيف تعملونها هاي فنتر أول تمام انت اول شفاف بعد نومه الفلتر الثاني بلام
انت تعرف كنا راح نلعب مع بعض. هنشوف هذه كيف نركبها. اوكي كده. هنجيبها بعد شوي وبتأكد عددها ونشوف كيف تسويها على الواقع. طيب أوقف التدريس أكمل عددها وأجيكم. أوكي أكمل عددها. هاي العدد الأولى وكنا فهمت عليها. اوكي ركبنا على شنال ركبنا على الثانية. حبيت أول ايوه ايوه بولم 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 أكتر بولم. اوكي هذه تسمى هي ان دي فوق هاي بلان. طيب خلينا نقلب الثاني. ناخد الأولى الشفافة. هاي الشفافة عليك. ايوه اوكي في فرق. بعدين نشوف المخالفة الفيديو اشوف.
هذه هي أول واحدة. آه يو بي يو بي حد مكتوب اسمها يو بي. اوكي ندي على عدتها الأخيرة. مكتوب عليها يو سي بي ال. سي بي ال سي بي ال كده عدتها خطيرة. فانت حلو يعني. اوكي سي بي ال عندك تتحكم فيها يعني. بس العادة انت بدك تتحكم فيها. اوكي كده بنا التا. اوكي كده انتهينا من العدسات. أفنت أتمنى يكون أفيد عليكم. ناخد واحدة نفك احتياط يعني منديل أو مكفافة قماش باع قماش لمسح العدسات. لا حد نبات ولا هذا هذه طبقها. اوكي حطها فيه. يمي يلا يعطيكم العافية على المشاهدة ونشوفكم في فيديو تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.